قلت لهم لا، نطلع لباري، انا نحب هذاك باري، شكون ما يحبهاش؟ قول لي. نطلع لباري نريح يامات ونعاود نحبط. في باري كنت نمشي كيما côté de l'Opéra، حبست لي une voiture فيها quatre personnes. زوج جاو ليا قالوا لي احنا ال consulat. J'ai compris que c'est pas ال consulat. قالوا لي احنا من ال consulat تاعنا تاع الجزائر، اطلع معنا. طلعت، داوني consulat، عطوا لي قهوه، وراه ال sac تاعك في l'hôtel فلاني، تدخل البلاد sur ordre du président de la République، عطى اوامر تدخل دوك في الحين. وهذاك الوقت شكون ي résister المرحوم بومدين؟ راحوا جابوا لي الكابا، حبطوني هنايا l'aéroport. حبطت هنا في الجزائر، صبت زوج يستناو فيا على passeport، راحوا direct هكذا. هذاك الوقت le président، l'équipe nationale دخلت en stage pour les Jeux africains. بومدين s'intéressait l'équipe، سقسى الوزير الشباب والرياضه، بلا ما نقولوا اسمه، l'équipe ça va؟ قالوا ça va، mais بن شيخ ما كاشو، وين راح؟ قال له راح فرنسا على جال logement. Il fallait trouver un prétexte. كي حبطت هنا في l'aéroport d'Alger صبت زوج، قلت لك، طبعوا لي، ركبوني في الطوموبيل وداوني نخير logement. ما فهمتش انا. من بعد قلت له واش هذا؟ قال لي الرئيس قال لك خير سكنه. خيرت سكنه. هذاك الوقت نحب شكون tout Algérien ماذا به السكنه. خيرت logement. من بعد قالوا لي l'équipe راهي en stage. رحت طلع la famille، ربي يرحمهم ماتوا. الله كاع. يرحمهم ويسهل. طلع عليهم، زورهم وسلم عليهم ورفد كابتك ودخل لل stage. كيما كان الحال، رفدت كابتي ودخلت ال regroupement، لعبنا les Jeux africains، médaille d'or ديناها، انا ماركيت comme par hasard le but de la finale. بعد استقبلنا الرئيس. كي استقبلنا لحقت عنده، انا كنت مضروب هنا في la fin، قاسوني، ضربوني بواحد الاخر، قريب طرحت عيني، يعني مازالها الاخر. قال لي واش بيك وكذا وكذا. من بعد قال لي اي واحد يحب يخرج يخرج. قال لي انت ما تخرجش لان انت وليد الشعب، وكاش يقولوا ملك الشعب، c'est ça ملك بالعربيه، ملك الشعب وكذا وكذا، ما لازمش تخرج وما تزيدش تخرج. من بعد كي خرجنا من عنده 3 4 jours après j'ai essayé، رحت l'aéroport قلت نسيي. Finalement عاود جابوا لي ال passeport، قالوا لي غير راح تربح. من بعد.